بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الرسول الكريم عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم: إنما بعثت معلما. صاحب السر والفضيلة، رئيس الحفلة الكريمة، وسادة الكرام، معشر الحاضرين، إني أريد أن أقدم أمام معاليكم كلمات وجيزة حول المفتريات ضد المدارس الإسلامية. إنكم تعلمون جيدا ما هي غايات وبواعث المدارس الإسلامية ومناهجها وأساليبها التعليمية ومقرراتها الدراسية، كما لا يخفى عليكم أن القوات الكافرة لا تزال تثير المفتريات العديدة حولها وحول أهدافها، ولا تألو جهدا في تأجيج نارها وإلهابها منذ أن بزغ فجرها وتقدح فيها بكذا وكذا، وتقول إن المدارس والجامعات الإسلامية مراكز ومصادر الإرهابيين قاطبة ومخابئ الأسلحة الفتاكة. إن القوات الكافرة تعزو إليها كل ما ينتمي إلى الفساد والفتنة في أرجاء المعمورة كلها. أحبتي في الله، أتعرفون ما هو الغرض الأسمى والهدف الأعلى من هذه المفتريات والأقاويل؟ أتدرون ما هي المخططات وراء هذه الدعايات وكيسة الأعلام؟ أتعلمون ما هي العزائم العدوانية رغم هذه الافتراءات؟ فاعلموا أن الغرض الوحيد والبغية الأساسية من ذلك كله أن تبعد المسلمين من رجال الدين القويم وتنفرهم من الدين وتعلمه وتقذف في قلوبهم من الوهن والضعف ما يجعلهم لا يقدرون على شيء فضلا عن أن يقوموا بالكفاء والدفاع عن حرير دينهم، فإنها عرفت جيدا أن هذه المدارس والجامعات الإسلامية تزرع بذور الإسلام والتوحيد في قلوب والديها وتنبتها نباتا حسنا. معشر الأحباب، علماء المستقبل، نسألكم هل تستطيع الأمم المتحدة الكافرة أن تتحمل ذلك وتصبر عليه؟ لا كلا. فمن هذا المنطلق تناولت المدارس فشرحت حقيقها وفسرت الإسلام تفسيرا منكرا، وجعلت المدارس والجامعات الإسلامية منبع الشر والفساد على وجه الأرض. إخوة الإسلام، علينا أن لا نتأثر بالافتراءات